السلام عليكم، مرحبا بكم متابعين قناة وصفات حنان. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. كيف كتشوفوا اليوم غادي ندير لكم سلو ان شاء الله يا ربي. الوصفه ديال اليوم هي سلو. كنت غنحط لكم قبل رمضان ولكن ما كتابش، راكم عارفين الشغل ديال رمضان و كيكون بدا شويه مزير، خليته حتى لدابا. وكنتمنى تعجبكم الوصفه ديالي، وفايته درت لكم في القناه ديالي ولكن يعني قديم، شحال تقريبا شي عام ونص هادي. ممكن نتمنى تعجبكم الوصفه ديالي وبقاو معايا تشوفوا المقادير. هنايا عندي حمرت الطحين، عندي هنا تقريبا واحد 4 كيلو ديال الطحين الحرش و2 كيلو ديال الطحين الرطب الفورس. حمرتهم كيف كتشوفوا ما المهم تحمر، راني حطيت الفيديو ديالو. وعندي هنايا في المقادير كيف كتشوفوا عندي هنايا واحد 3 كيلو ديال الجلجلان اللي حمرتها، نقيتو راكم عارفين وصلتو وحمرتو غير نص حميره، ما حمرتوش بزاف وطحنتو غير نص طحنه يعني ما لينتوش. وعندي هنايا 2 كيلو ونص ديال الكاوكاو اللي حتى هو يعني حمرته وفركته، حيت له القشره ديالو وهرمشته ماشي طحنته كاع. وعندي كيلو ديال اللوز اللي حتى هو نفس الطريقه. عندي هنايا حبه حلاوه، وعندي النافع، وعندي إيلان، وعندي القرفه، وعندي كاوبيل، وعندي حبه حلاوه، عندي الكرويه، وعندي شويه ديال الملحه، شويه ديال الملحه غير طريقه ديال الملحه، وسكر كلاصي عندي 2 شاسيات، ودرت مسكه الحره مع شويه ديال الكوزه، وعندي تقريبا 5 لتر ديال الزيت ما بين الزيت والزبده اللي ذوبتهم، يعني خليته طلعت فيه الغليه واحد شويه وحيدته. دابا غادي نديرو كلشي. ما كاينش اللي ما كيعرفش طريقه ديال السلو، غير هو صراحه كل واحد والطريقه ديالو، كل واحد وشنو كيدير فيه. كاين اللي كيدير فيه بزاف ديال العطور، كاين اللي كيدير فيه غير شويه. المهم انا هنايا غادي درت كيف ما شفتوا، درت كاوكاو، درت الجنجلان، درت الطحين، درت اللوز نتوما واللي بغيتو تزيدو بغيتو تنقصوا نقصوا. كيف كتشوفوا هاد الكميه هادي عندي فيها زلافه قل شويه ديال من كل حاجه. هنا درت غير واحد 3 د الحبات اولا 4 ديال المسكه الحره باش ما تجيكمش حاره ولا فيها واحد الريحه في شكل. هنايا كاوبيل ضروري ديروا كاوبيل، لان كاوبيل زوين. كاينه اللي ما كتجيش معاه في الكرش ديالو. كاوبيل كتجي يعني زوين للكرش لان شكلاط. صافي دابا غادي نخلط هذا الشيء كيف كتشوفوا، وراه كلشي طحناه ومغربلاه يعني رقيق، ما مخلياش هكذا غير مفرشش وصافي. طحنتو ولينتو باش ما يبقاش يعني كيجي قاصح في العضه ولا. كيف كتشوفوا دابا غادي نخلط كلشي، غادي نخلطو مزيان يعني ماشي غير خلط شويه وصافي باش ما يعاودش يتكركب فاش نخويو عليه الزيت، لان الفيديو طويل. هنا غادي نبقى نقص لكم شويه من الفيديو لان راه بزاف صراحه. صافي هنا بعد ما خلطت كلشي خلطته مزيان، غادي نجيب الزبده والزيت اللي مذوباهم من قبل وخليتهم يعني بردوا شويه باش ما يكونوش سخونين بزاف، باقيين سخونين ولكن المهم هدنوا شويه من داك الحراره اللي فيهم. ما خويتش كلشي ولكن غنبقى نخوي بشويه باش نخلط. هنايا صراحه جاني سخون ما قدرتش نكمل، غادي ندير داك المغرفه ديال الخشب من الاحسن. وسمحوا لي انا ما كنتش كنشوف الكاميرا ما سحابنيش، يعني ما كيبانش كلشي، كتبان يدي اكثر من البانيو. المهم دابا غادي نستمر بحال هكذا، غادي نخلطها مزيان لان راكم كتعرفوا سلو يعني خاصو تخلط وخاصو العليك، لحقاش داك الزيت والزبده وداكشي اللي فيه كيتكركب، خاصو ضروري تخلط مزيان باش حتى كيتشرب داكشي اللي فيه وكتخلط شي مع شي. كيف كتشوفوا انا هنايا ما درتش السكر، خليته حتى من بعد كما قلت لكم هذا الزيت. ولكن داك الشويه اللي كيبقى في القاع ديال الطاوه ديال اللبن حاولوا انكم ما ديروهش لانها تعجل لكم هذيك ديال داك اللبن ديال الزبده. يا اما خليوها تغلي حتى تحرق داك الشيء، يا اما غير طيبوا غير شويه ومنين تخويو حيدوا داك اللبن. كيف كتشوفوا هنايا كنعلكها مزيان لان خويت وعاودت ضروري من العليك. كندير لها بحال كدهنوا السميده ديال الحرشه اولا شي حاجه بحال هكذا، ولكن يعني حكوها.
كما قلت لكم قبيله ما درتش السكر مع العطريه في الاول، خليته حتى للتالي لان حيت لبا واحد شويه با فيه السكر، حيت له واحد شويه منها مسوسه وعاد كندير السكر، حيت القياس ديالي وعاد كندير السكر هنايا درت 2 شاسيات ونص، جاتني حلوه شي شويه ولكن ماشي مشكل ما بايناش. 2 باكيات ونص ديال السكر كلاصي اللي درت. ضروري من هاد العمليه ديال التغربيل لان كيكونوا فيه ديك الكويرات خصكم تحيدوهم او لا فركوهم كما درت اليوم انا بحال هكذا باش ما يجيوكمش مكركبين. صافي وغادي نرجع نخلط كيف ما كنت كنخلط في الاول، لان هي اصلا سلو كلها غير تخلاط وعليك تخلاط وعليك تخلاط وعليك باش كتعلك مزيان. هنايا ملي كنت علكتها في الاول وخلطتها جاني السكر ساهل باش دخلته فيها، يعني كانت مفركه محلوله. هنا بانت لي مازال شي شويه ناشفه، غادي نزيد ليها الزيت. انا ما كفانيش داك الزيت في الاول، عاد رجعت زدت شي شويه. وعاوتاني غادي نعاود نخلط كيف ما العمليه في الاول. ضروري من داك الخشيبه باش كتعاون لان الزيت سخون. صافي وغادي نستمر في التخلاط والعليك كيف كتعرفوا حتى نساليها. كنتمنى تعجبكم الطريقه ديالي وتعجبكم يعني المقادير ديالي والطريقه باش كنصاوب السلو ديالي انا. صافي دابا هنايا استمريت في العليك كيف كتشوفوا تقالت ما بقاتش يعني خفيفه بحال الطحين. نعلكتها مزيان، راه تقريبا راه شي ساعه وانا فيها ما بين التخلاط والعليك، راه شي ساعه. الفيديو هنا قطعته يعني بزاف، شحال من مره نقص منه باش بحال تجي النتيجه باينه. ها نتوما كيف كتشوفوا كتولي ثقيله وقاصحه كتجمع بحال هكا. صافي دابا غادي نخليكم باش تشوفوا الشكل النهائي ديالها. ما غاديش نوريكم يعني كل شيء وانما نوريكم واحد شانتيون منها شويه منها. هذا هو الشكل النهائي وكنتمنى تعجبكم الوصفه ديالي وبصحه وراحه.